أحلى فطار في الأيام العادية وأحلى سحور في رمضان هو الفول. تعالوا أقول لكم الطريقة. هنجيب الفول ونغسله كويس وننقعه ساعتين، ده اسمه فول حبشي. وبعدين هنغلي المية في القدرة، لازم تغلي علشان الفول ما يجمدش. وهنجيب معلقتين عدس أصفر، وهنجيب طماطم واحدة ونقطعها ونحطهم على بعض، ونحط الفول على النار يغلي 5 دقايق ونوطي عليه. في فول بياخد سوا ساعة وفي فول بياخد أكتر. وده الشكل النهائي للفول، هو خد ساعة على نار هادية، وده علشان نوعه حبشي. وبالهنا والشفا.